غتقولوا لي دابا، غتقولوا لي شكون هو اللي كيخوني، شكون اللي كيسرق لي الحوت ديالي؟ ايه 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 ايه، الا ما قلتوش لي شكون راه غادي نحيد لكم من الخلصة ديالكم. وزيدوا العشاقة، وزيدوا اصحاب الحال، وها الخير. اجيال العيالات، اجيال الدريات، اجيال امواتهم، تعالوا. هي الحوت ديالي انا هو اللي كيتباع بالسبب في السوق، وانا ما تسيقش الاخبار. شكون هما هاد الجوج؟ شكون؟ خاصكم توريهم ليا دابا. شنو؟ فين الشمس؟ وهي جاية غادية غادية جاية. فين موزار؟ فين افلاطون؟ فين الطويس ديال السلك؟ فين 10 ديال السفر؟ فين واحد الميتين بقات عندك قبيلة؟ شريتها تنبيحه. سي نور الدين بكر قبل ما يموت بشي 4 شهور ولا قال لي: طارق، راه حسيت براسي قررت نمشي عند الله. قلت ليه: نور الدين، كون ايمانك في الله قوي، باقيين باغيينك، راك عارف ديك الهضره، لان كانوا عنده امراض اللي هي مزمنه، الله يرحمه. قال لي: يعني وصيتي عافاكم، بغيت ملي نموت دفنوني حدا صحابي. كيقصد روضة الشهداء، لان مدفون فيها الطيب الصديقي وعزيز سعد الله، الله يرحمهم، ومجموعة ديال الفنانين. مشينا للعزاء النهار بالصباح بكري، وصلنا مخربقين. مشيت لقيت الحاج فلان سعد سولي وفضيلي رشدي الفضيلي هما الاولين جاو. جيت انا تبعتهم. قلت لهم: ودي راه كاينه واحد المساله، وصية ديال المرحوم، راه بغا كذا. جا شي واحد قال لي: ودي لا، راه ما كاينش كيفاش، راه ما خرجتش الرخصه. فين ما تدفن. راه فين ما تدفن ارض الله واسعه. قلت ليه: راه انا ونعم بالله، فين ما كتاب الانسان يتدفن. راه ما كيعرفش الانسان فين غيموت، واش من ارض غيتدفن، ولكن الا جاب الله ويسر شي جند من الجنود ديالو انه امنيته وصيته تحققات، يتدفن حدا صحابه، كان احسن. تخيل شكون هو اللي غادي يتوسط واللي غادي يدير العمل؟ واحد الانسان خدم معاه نهار واحد في كليب ديال المريوله، هو البيج. البيج. توفيق حازم. توفيق حازم. عيطت له، ما كانش في راسو الخبار ديك الساعه، باقي ما دارتش. قلت له: كاين وكاين. تشوكا، بكا في التليفون. قال لي: قطع نص ساعه. دار مجهود. دار مجهود. الفضل كيرجع الله، ولكن السبب كان على يد بيج. وتحية لسي توفيق حازم. الله يرحم هذا، ولحقني عليهم حتى انا مسلم وما دايرش بزاف ديال الاخطاء. وزيدوا العشاقة، وزيدوا اصحاب الحال، وها الخير. اجيال العيالات، اجيال الدريات، اجيال امواتهم، تعالوا. قولوا لي دابا، غتقولوا لي شكون هو اللي كيخوني، شكون اللي كيسرق لي الحوت ديالي؟ ايه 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 ايه، الا ما قلتوش لي شكون راه غادي نحيد لكم من الخلصة ديالكم. انا. وسيدي. اي. سي بالمليح باع وراح. اي، ولا كان مزيان، عامل لي فقسنا دق الدور. انا اللي غنفقسو، حيت انا واحد البياع وشراي مليح. انت اللي شريت؟ اش بعتي؟ اش شريتي؟ من صباح وانت مقونس وانا اللي ساير ندرح. هي الحوت ديالي انا هو اللي كيتباع بالسبب في السوق، وانا ما تسيقش الاخبار. شكون هما هاد الجوج؟ شكون؟ خاصكم توريهم لي دابا. هو هذا سيد تلقاه في ال marché تيبيع الحوت. هذا هو اللي كيخون الناس، هذا هو اللي كيخون الناس. سكت، اليوم غنشرب من دمه. تسكت. ايوا. رضوان، تسمعني، عندي اخبار يقينه باللي صحابنا راهم كاينين في المرصاد. شنو؟ فين الشمس؟ وهي جاية غادية غادية جاية. فين موزار؟ فين افلاطون؟ فين الطويس ديال السلك؟ فين 10 ديال السفر؟ فين واحد الميتين بقات عندك قبيلة؟ شريتها تنبيحه. يلا سيدي، يلا بلا زربه. واش كتصحاب راسك غير غادي وغادي ليهم هكاك؟ هذه راه عصابة خطيره، مجرمين محترفين. اش بغيت؟ الجو ماشي ديالو، هذاك اللي جاي هو. وقف وقف، هاي les de la terrasse. دفع.